ده السكريبت بتاع الحلقه، ربنا يعني يستر. كنت قاعد بتكلم على ادمن شيكامارو على موضوع الانميات الغامضه. هل فعلا هي انميات فيها غموض وحلوه وممتعه انك تتفرج عليها، ولا اي كلام؟ في 5 أسباب خلتني أكره الأنميات الغامضة. نبتدي بأول سبب وهو الناس العميقة. انعكاس وشي على المعلقة بيدل على أن في مادة كونية، الوصول إلى المادة اللامادية والمادة اللامعنوية والإحساس بالشعور بالحرارة والانتقال والشفافية. بيبقى أنمي عادي جدا ما فيهوش أي نوع من أنواع الغموض أو التفكير أو أنت تفكر. يقول لك يا ده الأنمي ده شدني جدا، ده أنمي خطير جدا، ده أنا دماغي لفت عقبال ما فهمته. دي بقى بيعتبر من الناس الزياط اللي هو بيقول لك انا جامد زحليق، انا ذكي جدا ومحدش قدي. وكل ما ادخل على جروب واحد بيسال عايز انمي رعب، انذر استنى كده، انذر لا استنى اتفرج على انذر ايه يا جدعان، هو مفيش غيره ولا ايه؟ للاسف اتفرجت عليه. ده يودينا للسبب رقم 2 وهو التصوير والمشاهد الغامضة. حاجة مبالغ فيها بجد، زي انمي اسمه ديث براي. الانمي ده الناس طالعه بيه للسما، ما مش عارف ليه. انا اتفرجت على حلقتين بس ومسحته كله. التصوير والمشاهد الغامضة في الانمي دوت عبارة عن كده بالظبط. ولا في حاجه تانية، لازم يبقى في دميه في الموضوع، لازم اللي هي الدمى في المشاهد بتاع علامات الرعب. ده شيء اساسي، في انمي رعب لازم يبقى في دميه محطوطه وتصورها من كذا جهه. لا بقى لو شفت الدميه لا انا مش قادر اكمل. لا، الانمي بيبقى 20 دقيقه 15 دقيقه منهم اللي هي التصوير اللي هو يصور لك اي حاجه مالهاش اي لازمه. غموض بقى، غموض يصور لك السقف وبعد كده يصور لك الارضيه مثلا. غموض بقى، غموض يصور لك مشهد السماء كذا مره والسحاب وهو بيمشي. غموض بقى، غموض يجيب لك شخصيات ما تعرفش عنها اي حاجه وفي اخر حلقه خالص يقول لك بقى هم مين. وده اللي يودينا للسبب رقم 3 وهو الشخصيات. من مميزات الشخصيات في الانميات الرعب او انميات الغموض اللي هي بيبقى في شخصيه اللي هي ما بتتكلمش خالص، اللي هي بتبقى شخصيه اساسيه بس ما بتتكلمش خالص. في شخصيه تانية بقى اللي هي ما بتضحكش خالص، اللي هو البوكر فيس، مفيش اي رياكشن لاي حاجه. والشخصيه التانية ما بتبقاش فاهمه حاجه، اللي هي زيك كده، اللي هي بتبقى مزبهله طول الانمي وفي اخر حلقه تفهم او ما تفهمش. ولازم يجيب الشخصيه الشريره بتضحك، او لو هو لابس ماسك يجيبوا الماسك بيضحك، ما تعرفش ليه. طب افرض الراجل ده كان بيتعذب طول حياته مثلا وعايز ينتقم من الناس اللي هي بتعذبه، ليه يضحك؟ ايه المبرر اللي يخليه يضحك طول الحلقات؟ مفيش. وده يودينا للسبب رقم 4 وهو المؤثرات الصوتيه. الموسيقى اللي بتتحط في اي انمي رعب، اللي هي لما مثلا شخصيه تظهر فجاه بس هو ما بيجيبهاش كده بقى، اللي هي مثلا الموسيقى تبقى ايه، مفيش حاجه تحصل. جاري ضحكت عليك، كنت فاكر في حاجه تحصل بس مفيش حاجه حصلت. انا روش جدا، انا جامد فشخ. وده يودينا للسبب رقم 5 وهو انا تقريبا ما كتبتش سبب خامس. الخلاصه، ممكن ما كنتش فهمت الانميات ديت وهي فعلا فيها غموض وفيها ذكاء وتفكير، وفي ناس تانية فهمتها واستمتعت بيها، وفي ناس كتير برضو زي ما عجبهاش الانميات ديت. انا مش بعمم مع كل الانميات بس ده رايي. اشوفكم في الحلقه الجايه اللي انا مش عارف هي امتى. بيس.